السلام عليكم وأهلا بكم في لقاء يتجدد بكم. حلقة اليوم عملت فيها صحن من خشب التيك الهندي والمطعم بخشب الآش والمهوغني والجوز. أرجو أن تستمتعوا بمشاهدتها. اخترت قطعتين من خشب التيك الهندي ووحدت السماكة بالفارة. بعدها عدلت الجوانب الداخلية بمنشار الطاولة. ثم بفارة الجوينتر. غريت الجوانب الداخلية. أضفت خشب التطعيم الآش المهوغني والجوز ليكون في وسط الصحن. شديت القطع بالملازم. نظفت الغرا بقماش مبلل. بعد تحديد قطر الصحن ضبطت الراوتر الصغير على نصف القطر وقصيت الدائرة على مراحل. بعد ذلك نقلت الخشب إلى المخرطة وحددت الأماكن اللي تشكل انحناءات الصحن من الأسفل وبدأت في النحت. يظهر هنا الرزم باللون الأحمر، أضيف لإقفال الأجزاء المفتوحة في دائرة الصحن. ثم بدأت في نحت الصحن من الوجه واخترت تقسيمه إلى قسمين.
وأخيرا صنفرت الصحن بدرجات متعددة تم توضيحها في الفيديو الظاهر لكم في أعلى الشاشة. ثم دهنت الصحن بالشمع.